السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم مشتقة الدوال اف ا اكس زائد بي و جذر مربع اف. فهاد المشتقات تاع الدوال تتم تاع دوك الدوال اللي كنا درناهم في الحصة المقبلة. كنا درنا الدالة اف في الحصة اللي فاتت، درنا اف أس ان في الفيديو السابق. دابا غنحاولو نخدمو على هادشي، على هاد الجوج هادو. ركزوا معايا دابا مزيان. غنحاول نعطيو واحد الخاصية تاع هادي. نبداو بهادي الاول اف تاع ا اكس زائد بي. نبداو بهادي الاول ونعرفو نعطيو فيها بعض الامثلة. صنتو لي نعطيو فيها، نبداو بالتعريف. قالك لتكن اف، هاد اف هادي دالة قابلة للاشتقاق على اي. هادي سمحوا لي، هادي كتبها لكم. هادي الا اعتبرتو مثلا اش دو اكس كتساوي ا اكس زائد بي، اش غتكون هادي؟ غتكون هي اف تاع اش دو اكس. متفقين؟ هادي شنو هي؟ هي اف رون اش دو اكس. شنو هي اف رون اش دو اكس؟ معناه مركب دالتين. في الباكالوريا ان شاء الله ملي غطلعوا الباك اش غتقراو؟ غتقراو مشتقات مركب دالتين، غتقراو الاشتقاق تاعو وغتقراو علاش كيكون قابل للاشتقاق. فديك الساعه غنحاول نفصلو لكم ونشرح لكم بالديتاي. دابا غنحاول نخدمو على هادي حاليا، ما اننا باقي موصلناش للاشتقاق تاع مركب دالتين، غنحاول نخدمو على هادي. دابا شنو هو التعريف؟ لتكن اف دالة قابلة للاشتقاق على اي. بدينا بها. و ا و بي عددين حقيقيين بحيث ا خاصها تخالف صفر. علاش ا كتخالف صفر؟ نعوضو ا بزيرو، علاش تولي ا كتساوي زيرو؟ هي اف تاع بي ولا لا؟ اف تاع ا بزيرو هي زيرو زائد بي. وشنو هي اف دو بي؟ اف دو بي عبارة عن عدد حقيقي. كيفاش عدد حقيقي؟ نعطيك مثال، اف دو اكس كتساوي اكس ناقص واحد. حسب لي اف دو واحد حتى هو بي. حسب لي صورة واحد، يوش واحد جوج ناقص واحد هي واحد، كتعوض اكس بواحد. متفقين؟ اف دو واحد كتساوي واحد كيداير؟ عدد حقيقي. الوغ اف دو واحد كيداير؟ عدد حقيقي. الوغ اف دو بي عدد حقيقي. مي حنا بغينا تكون دالة ا اكس زائد بي، مبغيناش تكون اف تاع بي ولا اف تاع واحد عدد حقيقي، بغينا تكون اف تاع واحد دالة. هادشي علاش خاصنا ضروري تكون كتخالف صفر. متفقين فهادي. ولتكن جي مجموعة، يعني لونسومبل الأعداد الحقيقية، لونسومبل دي نومبر غيال، الأعداد الحقيقية إكس، مجموعة الأعداد الحقيقية، إكس. جي هي مجموعة الأعداد الحقيقية إكس بحيث ا اكس زائد بي خاص تكون كتنتمي لاي. علاش خاصها تكون كتنتمي لاي؟ انا نشرح لكم علاش خاصها تكون كتنتمي لاي. فهمتوا ليا هذه كامل. دابا كيف كتشوف اف شني، سمحوا لي عافاكم، شني اف دو اكس معرفه نكتبها لكم هنا، نحيد لكم هذه بعدا كاين. شني اف دو اكس معرفه على اي؟ اف دو اكس معرفه على اي معناه ان هاد اكس هادي كتنتمي لاي. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا حنا
معناها هاد اكس هادي كتنتمي اي. دابا حنا في بلاصه اكس عندك ا اكس زائد بي. الوغ هادشي علاش خاص تكون ا اكس زائد بي خاصها تكون كتنتمي اي. ضروري الا بغات تكون هاد الداله اف كامله معرفه على واحد المجال. الا بغات تكون الداله كامله معرفه على واحد المجال خاص ضروري اوبليغاتوار ان ا اكس زائد بي تكون كتنتمي لداك المجال اللي معرفه عليه اف. صافي نعاود نشرح لكم مره اخرى. انا اش قلت لكم خاص ضروري تكون هاد ا اكس زائد بي خاص ضروري تكون كتنتمي اي. علاش؟ شنو هي اف دو اكس معرفه على اي مثلا على واحد المجال اي سمينا اي. معناه ان هاد اكس هادي هي اللي كتنتمي اي. برافو عليك متفقين. معناه ان هاد اكس كتنتمي اي. متفقين. دابا بلاصه الاكس هادي اش عندك ا اكس زائد بي. شنو هي اف تاع ا اكس زائد بي معروف على واحد المجال نسميوه اي. معناه ان ا اكس زائد بي كتنتمي اي. هادشي علاش هاد الشرط اوبليغاتوار ضروري. وان شاء الله ملي غطلعوا للبنك غنشرحوا لكم الاشتقاق تاع مركب دالتين غتفهموا هادشي بالديتاي. غتفهموه بالديتاي. متفقين دابا ولا لا؟ بشويه عليكم ركزوا معايا. دابا اش قلت لكم اف دو اكس. شنو اف دو اكس معرف على اي؟ معناه ان هاد اكس هادي كتنتمي لهاد اي داك المجال اللي عاطينه لك. متفقين في هادي؟ وشنو اف دو ا اكس زائد بي معرف على اي؟ معناه ان ا اكس زائد بي كتنتمي. برافو سلاند. متفقين. دابا ركزوا معايا. شنو نقول؟ اش غنديرو لدينا في هاد الحالة إلا كانت اف دالة قابلة للاشتقاق على اي وكان هاد الشرط هذا اش كتقول؟ كتكون لدينا اف هاهي اف تاع ا اكس زائد بي ولا لدينا عفوا الدالة اكس تؤول اف تاع ا اكس بلاتي اف تاع ا اكس زائد بي لدينا الدالة هذه قابلة للاشتقاق على واحد المجال نسميوه جي اللي هو مجموعة الأعداد الحقيقية تاع إكس. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين اللي هو هاد إكس اللي هو مجموعة الأعداد الحقيقية تاع إكس هذا. واش متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. هذه كتكون قابلة للاشتقاق على جي اللي هي هذه اللي هي مجموعة الأعداد الحقيقية تاع إكس. صلاند. إلا كانت اف دالة قابلة للاشتقاق على اي اون بليس كو سا كانت هاد اف هادي دالة قابلة للاشتقاق على اي اون بليس كو سا كانت ا اكس زائد بي كتنتمي اي. الدالة اكس تؤول اف تاع ا اكس زائد بي قابلة للاشتقاق على جي. علاش درنا في الاخر قابلة للاشتقاق على جي؟ دابا هادي وهادي علاش درنا اف دالة قابلة للاشتقاق على اي؟ هادي اف راه كنقصد بها انا اف دو اكس. بارك راه كنقصد بها اف دو اكس دالة قابلة للاشتقاق على اي. متفقين. اما هاد اف راه كنقصد بها اف تاع ا اكس زائد بي. علاش درنا الشي؟ لحقاش نفنو ان المتغير هو اكس. المتغير هو داك كيكون وسط الدالة بحال هنا. فينا هو ان المتغير هو اكس. اكس كي كيبان لكم وسط الدالة. برافو. هنا فين هو المتغير هو اكس. المتغير هو اكس هنا مجال كينتمي كينتمي لمجال جي. علاش؟ لحقاش قلنا جي مجموعة الأعداد الحقيقية لاكس. المتغير هنا هو اكس كينتمي لمجال جي قلنا هي مجموعة الأعداد الحقيقية لاكس. علاش؟ الوغ بما ان المتغير اكس كينتمي لجي الوغ الدالة هادي غتكون قابلة للاشتقاق على جي ماشي على اي.
فهمتوني علاش؟ لقاش المتغير هنا اللي هو اكس كينتمي لجي ماشي كينتمي لاي. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. ونكتب اف تاع ا اكس زائد بي لو تو بريم كتساوي ا اكس زائد بي بريم اف بريم. سمحولي عافاكم. اف بريم تاع ا اكس زائد بي يعني كتساوي شنو الشقة تاعها؟ ا اف بريم تاع ا اكس زائد بي. صافي هو الاشتقاق. صافي سلاند. متفقين لحد معايا في هادي ولا لا عافاكم؟ متفقين عافاكم. حاولوا تقيدوا الخاصية. متفقين. دابا غنحاول ندوز لكم واحد 3 امثله. غنحاول نخدم معكم واحد 3 امثله تاع هاد. تصنتوا لي. مسح السبوره. مسحها باش نخدم المثال الاول. المثال الاول شنو عاطيك؟ تصنتوا لي. عاطيك الداله جي دو اكس تساوي هاي. نسابقو الطونجونت هو الاول. وهاد سمحوا لي وبحال هاد الانواع تاع الداله اغلبيه كيحطنا بحال كيدير لهم كوس، كيدير لهم بحال كوس ا اكس زائد بي. اغلبيه كيحطوا وسط الكوس ولا وسط السينيس بحال هكا سينيس ا اكس زائد بي، ولا وسط الطونجونت طونجونت ا اكس زائد بي. ان شاء الله ملي غتقراو الاشتقاق تاع مركب دالتين هذيك الساعه غتحاول تفهمها مزيان. دابا عافاكم حاليا ركزوا لي فقط على الشاد. دابا ان شاء الله ملي نطلعوا الباك ونطلعوا الباك وتقراو الاشتقاق تاع مركب دالتين يعني لا ديريفي دو كومبوزي دو فونكسيون، هذيك الساعه غتفهموا بالديتاي غتفهموا بالديتاي الخاصيه وغتفهموا علاش. حقاش في الباك نقدر نعطيك مركب جذر اكس و اكس كاري زائد واحد يقول لك ركبهم لي. اعتبر هذه اف دو اكس ياك، واعتبر هذه جي دو اكس ياك، ويقول لك ويعطيك اف بين قوسين جي دو اكس يعني اف رونشي، ويقول لك درس قابليه الاشتقاق تاعها في الباك. هاد الساعه في هاد الحاله خصك تستعمل قواعد، واحد القواعد غتلقاهم في الباك. متفقين؟ دابا حاليا عافاكم تكونسونطراو ليا مع هذا فقط. دابا حاليا حتى باقي ما دخلناش الباك. ان شاء الله ملي ندخلوا الاشتقاق تاع الباك الاشتقاق مركب دالتين غنحاول نشرحهم لكم نفصلهم لكم. تصنتوا لي. دابا غناخذوا المثال الاول. المثال الاول عاطيك الداله جي دو اكس تساوي طونجونت اكس سير دو. هاي قال لك ادرس قابلية شقاق جي على المجال. كتبوا المجال موان بي بي، ثم حدد الدالة المشتقة. جي بريم. هذا هو المثال اللي نخدمو دابا. ركزوا معايا مزيان، كتبوا معايا كاع. دابا أول حاجة هنا فين الدالة الأصلية. الدالة الأصلية هاد إلا بغيت تطبق هاد بحال هاد الخاصية، بغيت تطبق بحال هاد القاعدة، فين هي ا اكس زائد بي؟ هاد ا اكس زائد بي هاهي اكس سور دو. برافو. حنا نقيدوها باش نعقلو عليها. ا اكس بلس بي غنكتبوها هي اكس سور دو. حنا عرفناها. اف شنو تكون اف؟ هي الطونجونت. بما ان ا اكس بلس بي هي اكس سور دو، اف غتكون هي الطونجونت. هاي و اف
هي طونجونت. متفقين؟ بصح هادي اي اف دو اكس هي طونجونت اكس. وصل عندي اف دو اكس هي طونجونت اكس. اكس إلا عوضتها ب اكس سور دو حتى هاد اكس غتعوضها ب اكس سور دو. الوغ اف دو اكس كتساوي طونجونت اكس. صافي. بما انك كتبت هادشي راك سهلت عليك القضيه. دابا كتقول القاعده اش كتقول خاص تكون اول شرط تكون اف قابله للاشتقاق على اي. على اي هنا اش قالك؟ ادرس قابليه الاشتقاق على المجال موان بي بي. الشرط الاول خاص تكون اف داله قابله للاشتقاق على اي. على اي. متفقين؟ ركزوا معايا دابا مزيان. دابا هاد المجال اللي عاطينك عافاك واش هو جي ولا اي اللي شفناه قبيله؟ دابا قبيله قلنا كتكتبنا في القاعده. المهم حنا عرفنا دابا اف دو اكس هي طونجونت اكس. غنمسح هادشي وغنحاول نقيد الخلاصات كاع. اف دو اكس كتساوي طونجونت اكس. هاي قسمتو. المهم معلينا حد دابا فقط فرقت بين هاد الجوج. ركزوا معايا دابا انا غادي بشويه كنشرح لكم. تصنتو دابا نعاود نذكروا بالقاعده اللي قلت لكم قبيله. الداله اف تاع ا اكس زائد بي اللي هي قلنا داله خاصها تكون قابله للاشتقاق. علاش قلنا على الشي ماشي على اي؟ قلنا قبيله على الشي ماشي على اي. على الشي. متفقين؟ قلنا هذه خاصها تكون قابله للاشتقاق على اي. هذه قلناها في الاخر. هذه الخلاصه اللي قلنا. هذه هي الخلاصه اللي قلنا. هذه هي الخلاصه اللي قلنا. متفقين؟ دابا السؤال اللي غنسولكم انا امتى كتكون هذه داله قابله للاشتقاق على الجي؟ امتى كتكون؟ الا كانت اف قابله للاشتقاق على اي. متفقين؟ و اش فكروا معايا. و خاصها تكون ا اكس زائد بي ابارتيان ا اي اللي هي هاد. خاصها تكون كتنتمي لهاد اي لهاد المجال هذا تاع اف. خاصها تكون كتنتمي لاي المجال تاع اف. مجال تاع قابليه الاشتقاق تاع اف. مجال قابليه الاشتقاق تاع اف. يعني الا كانوا هادو الشروط هادو كتقول اف ديال ا اكس زائد بي داله قابله للاشتقاق على جي. متفقين؟ دابا هاد المجال هذا دابا الشي دو اكس كي عطاها لك؟ عطاها لك كتكتب على شكل طونجونت اكس سور دو. يعني عطاها لك كتكتب على شكل اف تاع ا اكس زائد بي. برافو. متفقين؟ قالك السؤال ادرس قابليه الاشتقاق جي على المجال موان بي بي. بهذا المفهوم قالك ادرس قابليه الاشتقاق بلاص جي. شنو هي؟ بحال قالك ادرس قابليه اشتقاق. دابا بلاص جي شنو غنكتب؟ طونجونت اكس سور دو على المجال موان بي بي. شويه عليكم. متفقين حد معايا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ بهذا المفهوم قالك بحال قالك ادرس قابليه الاشتقاق طونجونت اكس سور دو على هاد المجال هذا. متفقين؟ برافو. ركزوا معايا دابا هاد المجال هذا واش غيكون جي ولا اي؟ هاد المجال اللي عاطينا واش غيكون هو المجال اي ولا المجال جي؟ جاوبوني حاجه من الجوج. كاين اللي غيقول هو اي، كاين اللي غيقول هو جي، كاين اللي ما عارفش. هاد المجال هذا هو جي. علاش؟ لحقاش السؤال قالك ادرس قابليه الاشتقاق هادي وهادي. انت عندك هادي راه هي هادي.
فهمتيني؟ عندك هادي راهي كتشبه لهاد المثال، فهمتيني؟ هادي كتشبه لهاد المثال، هادي انت قلناك تكون قابلة للاشتقاق على جي، متفقين؟ هادي انت قلناك تكون قابلة للاشتقاق على جي، وهادي انت تكون قابلة للاشتقاق على هاد المجال. شوف هادي راه هي هادي فين كتكون قابلة للاشتقاق على جي، وهادي فين؟ على المجال موان بي بي. الوغ هاد الجي هادي راه هي المجال موان بي بي. هاي هاد الشي راه هي المجال موان بي بي. اصلا المجال تاع قابلية الاشتقاق تاع هادي اللي كيعطيوك كيكون هو الشي، المجال اللي كيعطيوك اللي هو هذا كيكون هو الشي. نعاود نشرح لكم، المجال اللي كيكون عاطينه لك هكا راه كيكون هو الشي. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين؟ سمحوا لي، واش متفقين معايا لحد دابا متفقين معايا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ كلشي متفقين ياك؟ متفقين. دابا نعاود نكرر لكم، نعاود نشرح لكم مرة أخرى. قلت لك هادي دايره قابلة للاشتقاق على الجي، كيف كتشوف قالك اضرب قابلية الاشتقاق الجي على هاد المجال هذا، وعندك بهذا المفهوم هذا شنو هو؟ يعني قابلية الاشتقاق طونجونت اكس سور دو على هاد المجال هذا. متفقين؟ وهاد طونجونت اكس سور دو واش هي اف ولا هي اف تاع اكس زائد بي؟ يعني بهذا المفهوم واش هي اف دو اكس ولا هي اف دو اكس زائد بي؟ واش بهذا المفهوم واش كتكتب على هذا الشكل ولا على هذا الشكل؟ حاجه من الجوج، اف دو اكس طونجونت تاع اكس سور دو كتكتب على هذا الشكل، لحقاش ما عطيكش اش قلنا اف دو اكس، راه قلنا اف دو اكس هاي هي طونجونت اكس، كتكتب على هذا الشكل. قالوا غير على هذا الشكل، بما انك عرفتي على هذا الشكل، على هذا الشكل، برافو عليك. هذا الشكل هذا شنو هو؟ هو دالة قابلة للاشتقاق على جي، برافو عليك. وهذا تا هو على هذا المجال. متفقين؟ الوغ اوتوماتيكمون نتا غادي تقول فراسك راه جي راه هو هذا المجال، جي احنا عرفناه هو هذا المجال. هاد الجي اش قلنا قبيله؟ جي هو مجموعة الأعداد الحقيقية ل إكس، جي هو مجموعة الأعداد الحقيقية ل إكس. قبيل قلنا في التعريف جي كيكون هو مجموعة الأعداد الحقيقية ل إكس. بهذا المفهوم كتكون إكس كتنتمي لجي. متفقين؟ ألوغ إكس لاش غتكون كتنتمي؟ هاد إكس هادي غتكون كتنتمي لهذا، لهذا. اش قلنا قبيله؟ جي هو مجموعة الأعداد الحقيقية ل إكس، مجموعة الأعداد الحقيقية إكس، يعني إكس كتنتمي للشي. ألوغ دابا بما أن إكس كينتمي للشي وعندك جي هو هذا، ألوغ إكس غينتمي له. ها انت فهمتيها؟ متفقين؟ ألوغ شنو نقولو؟ نقول لدينا، المهم غنحيد هادي بعدا كاين، حنا نجاوب نقول لدينا لكل إكس من المجال موان بي بي. علاش؟ لحقاش عرفنا الشي هو هاد المجال هذا، والشي قبيله قلت لكم هو مجموعة الأعداد الحقيقية ل إكس. ألوغ هاد المجال خاص إكس تكون كتنتمي ليه. متفقين؟ عندك إكس محصور بين موان بي سور دو و بي سور دو. لا عافاكم، بين موان بي و بي تانا نسيت، سمحولي عافاكم قطعا لحقاش عندي محلول. إكس كينتمي لهادي يعني إكس محصور بين موان بي و بي. متفقين؟ دابا اش غادي وسط طونجون؟ عندي إكس سور دو، يعني إكس سور دو محصور بين موان بي سور دو و بي سور دو. متفقين؟ ما درت لحد دابا والو. متفقين؟ انا غادي معكم بشويه بشويه. متفقين؟
فهمتوني لحد دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ دابا ركزوا معايا دابا ملي وصلنا لهنا دابا ملي وصلنا له ركزوا معايا في التعريف. اش قلنا في التعريف؟ قلنا اف خاصها تكون قابله للاشتقاق على اي. متفقين؟ اف خاصها تكون قابله للاشتقاق على اي. متفقين؟ دابا هنا هاد اي هذا دخلنا عليكم بالله هو هنا مجال. شني اف قابله للاشتقاق على اي؟ هاد اي هذا هو هنا مجال، هو مجال تاع اف دو اكس. نعاود نقول لكم هاد اي هو المجال تاع قابله الاشتقاق تاع اف دو اكس. برافو. انت عندك اف دو عندك اف تصنتو لي مزيان. عندك في بلاصه اكس اش عندك بلاصه اكس؟ اش عندك في بلاصه اكس؟ جاوبوني. عندك اكس سور دو. برافو عليك. اش عندك في بلاصه اكس؟ عندك اكس سور دو. برافو عليك. تاقي. اش عندك في بلاصه اكس؟ قلتي عندك اكس سور دو. دابا اش بقى لينا؟ خاصنا نبينو ان اف قابله للاشتقاق على اي. دابا حنا ما درنا حتى والو، فقط عرفنا المجال جي شنو هو. حنا عرفناه حطيناه في جيبنا. المجال جي هو موان بي بي، عرفنا حطيناه في جيبنا المجال. متفقين؟ اش بقالك؟ بقالك خاصك تعرف هاد المجال جي شنو كنقصد. اف دو ا اكس زائد بي قابل للاشتقاق على المجال جي، معناه ان هاد اكس كتنتمي للمجال جي. معناه ان هاد اكس كتنتمي لهاد المجال جي، يعني معناه ان هاد اكس. علاش؟ لحقاش قبيلاش كنا عارفين في التعريف قلنا لي تكون جي مجموعة الأعداد الحقيقية لإكس. مجموعة الأعداد الحقيقية لإكس يعني إكس كتنتمي لمجال جي. ألوغ إكس في هاد الحالة لاش كتنتمي لهاد المجال هذا اللي هو جي. متفقين؟ ألوغ إكس بما أنها كتنتمي لهاد المجال هذا. متفقين؟ يعني إكس محصورة بين بي و موان بي. متفقين؟ هزيتي عينيك بانت لك في الطونجونت كاينه اكس سور دو. اش غدير؟ غتقسم على جوج، يعني محصوره بين بي سور دو موان بي سور دو. برافو عليك. دابا اش بقالك خاصك تعرف المجال اي. بما انك عرفتي المجال جي بقالك عرفتي علاش؟ لحقاش اون فوا تعرف المجال اي صافي سلان براك عرفتي كلشي. غدير اف قابل للاشتقاق على اي و ا اكس زائد بي كتنتمي لاي. متفقين؟ دابا باش نعرفو هاد المجال اي خاصنا ندوزو للشرط الثاني. عندك ا اكس زائد بي اللي كتكون وسط اف. هنا الوسط اش غدير؟ اش قلنا حنا؟ هاي ا اكس زائد بي هي اكس سور دو. اكس سور دو محصورة بين بي سور دو و موان بي سور دو، يعني بهاد مفهوم اكس سور دو appartient à l'intervalle moins pi sur 2 ou pi sur 2. فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ حنا حققنا الشرط الثاني ا اكس زائد بي كينتمي اي، يعني اكس سور 2 يعني هو هاد المجال اكس سور 2 كينتمي لهذا. الوغ بما انك حققتي الشرط الثاني اي غتعرفتي هو هذا. اش بقالك؟ بقالك الشرط الاول. الشرط الاول اللي هو خاص تكون اف قابله للاشتقاق على اي. اشنو قلنا؟ اف دو اكس هو طونجونت اكس. اش غتقول دابا؟ غتقول دابا لدينا طونجونت اكس يؤول طونجونت اكس دالة قابلة للاشتقاق على هاي موان بي سور 2 صلان بي. متفقين في هادي ولا لا؟ هادي اللي درت صافي صلان بي. متفقين؟ علاش؟ لحقاش عندي الشرط الثاني كيقول ا اكس زائد بي خص تكون كتنتمي اي. هاي بما انها كتنتمي لهاد المجال الوغ عرفت اي راه هو هاد المجال. الوغ اش بقى خاصني نقول؟
خاصني نقول بلي فقط بلي اف قابل للانشقاق على اي. هاي قلتها. الوغ شنو غندير؟ غنرقم هادي واحد وهادي جوج. الا بغيت ترقموها وشنو غنقول في الجواب؟ غنقول هاي ومن واحد واثنان نستنتج أن tangente x sur 2 اللي هي g de x قابلة للاشتقاق على هذا المجال اللي عاطيني موان بي اللي هي هادي. صلع هادشي غتقول. فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ فهمتوني ولا لا؟ فاهمين؟ دابا غنبداو نشقوها صافي درتنا قابلية الاشتقاق. هاو دابا غنبداو نشقوها صانتولي دابا في الاشتقاق مزيان. انا راه كنحاول نشرح بشويه بشويه راه ما كنزربش. متفقين؟ غنديرو جي بريم دو اكس اش كتساوي طونجونت اكس سور 2 الكل بريم اش كتساوي اكس سور 2 بريم فوا طونجونت بريم تاع اكس سور 2. هاد طونجونت بريم راه هي طونجونت اكس سور 2 الكل بريم. هاد اكس بريم سور 2 هاد بحال قلت اشنو هو العدد اللي مضروب في اكس؟ هي واحد على جوج اكس الكل بريم. طونجونت اكس سور 2 بريم خليوها بريم. شنو هي الاشتقاق تاع واحد على جوج اكس؟ كتعرفوا نتوما الاشتقاق تاع ا اكس هو ا واحد على جوج اكس هو واحد على جوج. الاشتقاق تاع هادي شحال؟ هي واحد زائد طونجونت او كاري تاع اكس سور 2 ولا هي واحد على جوج فاش في واحد على كوس او كاري تاع اكس سور 2. وصلنا متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول ندوز واحد الامثله اخرين صنتو لي عافاكم. فهمتوا كيفاش كدرسوا قابليه الاشتقاق مع داك؟ فاهم؟ اللي ما فهمش يكتب لي في كومونتير باش نعاود نعطيه شي مثال اخر نحاول نشرحو ليه. دابا تصنتوا لي. دابا غنحاول نعطي مثال اخر. عطيتك جي دو اكس كتساوي كوس 2 اكس زائد 1. هذه دالة معرفة على ار قلتلك. هاد الدالة دالة معرفة على ار. متفقين؟ ركزوا معايا دابا مزيان بشوية عليكم ركزوا معايا. دابا هادي بغينا ندرسو قابلية الاشتقاق تاعها بأن حنا نطبقو التعريف. متفقين ركزوا معايا. عندك اف هنا فين اف؟ عندك ا اكس زائد بي هي 2 اكس زائد 1 و اف هي كوس. الوغ اف دو اكس هي كوس اكس تساوي كوس اكس. الوغ اش تقول؟ لدينا اكس يؤول كوس اكس خاص تكون اف قابل للاشتقاق على اي. كوس اكس ليش كيكون قابل للاشتقاق على ار؟ الوغ غدير لدينا اكس يؤول كوس اكس قابلة ولا دالة قابلة للاشتقاق على ار. و الشرط الثاني خاص تكون ا اكس زائد بي كينتمي اي. فين ا اكس زائد بي؟ 2 اكس زائد 1. 2 اكس زائد 1 كينتمي لاي هي ار. واش هذا كينتمي ار؟ عندك اكس عندك هاد اكس هادي هاد اكس هادي هاد اكس هادي بالضبط شنو هي؟ اش قلنا قبيله؟ قلنا قبيله جي في القاعده هي مجموعة الأعداد الحقيقية لإكس. جي هي مجموعة الأعداد الحقيقية لإكس. نعاود نقول لكم
جي هي مجموعة الأعداد الحقيقية لإكس. متفقين. هذه دالة معرفة علاش؟ على ار. اوتوماتيكمون انت فاش خصك تدرس قابلية الاشتقاق تاعها، فاش خصك تدرس قابلية الاشتقاق تاع شي على لا مجال على ار، لحقاش دالة معرفة على ار. اوتوماتيكمون انت خصك تعرف بلي خصك تدرس قابلية الاشتقاق تاع الدالة، قابلية الاشتقاق تاع الدالة على ار. الو خاصنا ندرسو قابلية الاشتقاق تاع الدالة على ار، يعني خصنا نبينو ان كوس 2 اكس زائد 1 دالة قابلة للاشتقاق على ار. الو غتعرف شي راه هي ار. متفقين. حنا عرفنا دابا جي هي ار. الو اكس شنو هي اكس؟ اش قلنا قبيله؟ جي هي مجموعة الأعداد الحقيقية تاع اكس. الو اكس شنو هي اكس شنو المجموعة تاعها؟ المجموعة تاعها هي ار، لحقاش جي هي ار، لحقاش قبيله اش قلنا؟ جي هي مجموعة الأعداد الحقيقية لإكس، ودابا جي عندنا هي ار. الو ار هي مجموعة تاع اكس. الو في هاد الحالة خود اكس اي قيمة من ار، يعني عطي اكس اي قيمة خذها من ار. واش غتلقى؟ سمحولي لكل اكس كينتمي لار، واش غتلقى جوج اكس زائد واحد كينتمي لار ولا لا؟ خذها مثلا واحد جوج زائد واحد شحال؟ 3 تنتمي لار. واحد على جوج، باش واحد على جوج شحال؟ هاي جوج، واحد على جوج زائد واحد غتجي طيب مع جوج، غتلقى واحد زائد واحد هي جوج كينتمي لار. الو هادي شرط ديما كونديسيون ديما بحق، عرفتي علاش؟ لحقاش ار هي مجموعة أعداد كاملة، مجموعة أعداد كاملة. متفقين. الو هادي شرط ديما محقق. متفقين. غنديرو إذن كوس لي هو جي دو إكس، جي دو إكس يعني كوس تاع جوج إكس زائد واحد دالة قابلة للاشتقاق على ار، ومنه جي بريم دو إكس كتساوي كوس جوج إكس زائد واحد بريم. اش كتساوي هادي؟ هي جوج إكس زائد واحد بريم فوا كوس بريم تاع جوج إكس زائد واحد. هادي نقدر نديرها بحال هكا بريم. هادي شحال الاشتقاق تاعها؟ هي جوج. شحال الاشتقاق تاع كوس؟ اجي ندير الدائرة المثلثية هنا لتحت. هاي هادي كوس موان سين موان كوس فوق كاين السين. الاشتقاق تاع كوس هي موان سين، يعني في موان سينيس تاع جوج إكس زائد واحد، يعني موان جوج سينيس تاع جوج إكس زائد واحد. سلامي. حنا دابا سالينا هادي، فاهمين في هادي ولا لا؟ متفقين. غنحاول بصح الصبر باش نحاول نعطيكم مثال اخر. دابا في هذا المثال الاخر عاوتاني غنعطيكم نفس القضيه. في هذا المثال عطيتكم الشيء دالة معرفة على ار، بحيث جي دو اكس تساوي سينيس تاع جوج اكس زائد 3 باغ اكزومبل. هادي شنو غتقول؟ الشرط الاول اف خاص تكون قابلة للاشتقاق على ار. سينيس لاش دالة قابلة للاشتقاق على ار؟ نقول لدينا سينيس اكس يؤول سينيس اكس دالة قابلة للاشتقاق على ار. غنديرو ولدينا 2 اكس زائد 3 اللي هو هاد الدالة هادي خاص تكون كتنتمي ار، لحقاش اي هي ار. علاش؟ اكس هنا ما جات كتنتمي. قبيله كنا في القاعدة جي هي مجموعة الأعداد الحقيقية لإكس. دابا عندي جي فين هو؟ هاد الجي هاد فين هو؟ هاد الجي راه هو المجال تاع قابلية الاشتقاق تاع هادي. الوغ شنو هو مجال قابلية الاشتقاق تاع هادي؟ عندي هادي علاش معرفة؟ هاي جي دالة معرفة على ار، يعني دي كاملة معرفة على ار. الوغ شنو هو مجال قابلية الاشتقاق تاع هادي؟ اللي هي جي، مجال قابلية الاشتقاق تاعو هي ار.
صل على النبي فاهمين. الو الشي هي ار، ما أنا عرفنا هاد الشي هي ار كتستنتج أن ار هي مجموعة الأعداد الحقيقية تاع إكس، يعني إكس غتكون كتنتمي ار. وفعلا إلا كانت إكس كتنتمي ار وجوج إكس زائد تلاتة هي غتنتمي ار، نعم فعلا. ألو هذا ديما شرط محقق. غنديرو إذن جي دو إكس دالة قابلة للاشتقاق على ار، ومنهم ونبداو نشتقو. جي بريم دو إكس كتساوي سينيس اثنان إكس زائد تلاتة بريم كتساوي جوج إكس زائد تلاتة بريم في سينيس بريم تاع جوج إكس زائد تلاتة. هادي غنحاول ندير لها أنا السينيس هادي الكل بريم. شنو الشقات هادي؟ هي جوج. الشقات تاع السينيس فين هي؟ ها السينيس الشقاق تاعو هو الكوس، كوس جوج إكس زائد تلاتة. صراحة نبدا تساليتي.